ميرمرز ظريفه وسهله جدا. هي ايه الحكايه من الاول؟ زي ما انت عارف، هو المفروض ان انا بسمع اس 1 واس 2، مفيش حاجه ان بتوين لما بين اس 1 ولا 2 ولا اس 2 اللي جاي، مع انه في بلاد بيفلو، من الفنتريكلز تو ذا جريت فيسلز في السيستول، ومن الاتريا تو ذا فنتريكلز في الدايستول. طب ليه انا مش سامع الفلو ده؟ فيقول لان الفلو ده بيبقى ان لايرز لامنر فلو، لكن لما يبقى فيه توربulence ببدا اسمع صوت ميرمر. كويس؟ زي ما انت واقف جنب النهر كده مش سامع صوته، اوكي، لكن لما يبقى فيه بقى ايه فلو، زي ايه حجاره بقى، مش عارف اللي هو اللي اسمه ايه شلات وحاجات زي كده، تبدا تسمع صوت الايه التوربulence ده. اوكي تمام. طيب لما اسمع صوت الميرمر ده نبدا بقى نمشي وراه ونعرف شويه شويه هو ده ممكن يكون بيشاور على ايه. لو هسمع ميرمر عشان اخد انه الميرمر ده اوصل بيه لتشخيص، محتاج ان انا اوصف شويه حاجات او افولفل او افكر في شويه ايتمز، وبالتالي اقول ان الميرمر ده بتاع ميرمر اورتيك ستينوزس، مايترال ستينوزس، مايترال ريجيرج، بالمونر هايبرتنشن، ولا ايه الحكايه بالظبط. تمام؟ كويس خالص. اول واهم ايتم عندنا هو مين؟ تايمنج. زي ما اتفقنا من اول خطوه في القعده اللي فاتت، السيشن اللي فاتت، ودي انه من الاول للاخر هيبقى مين؟ تايمنج على الكاروتيد. وبقى عندي diastolic murmurs and systolic murmurs. diastolic murmurs، والقاعده انها murmurs دي شويه سخيفه او صعبه. هما اتنين سهلين، تعال نفكر فيهم وناخدهم وبعدين نرجع للسيستوليكس وبعدين نرجع للدايستوليك ميرمر مره تانية. فواحد التايمنج، الميرمر ده معايا مع طلعه الكاروتيد ده سيستوليك ولا مش مع طلعه الكاروتيد؟ يبقى دايستوليك. لو دايستوليك ميرمر فانت بتفكر في مين؟ تعال نشوف كده مره تانية. ده كده كان سيستول وادي دايستول، ادي اس 1 اس 2 وادي اس 1 مره تانية، وكانت دي كده الفتره بتاعت مين؟ بتاعت دايستول. وان الفتره بتاعت دايستول دي كان المفروض هيقفل اورتيك اند هنا كده اس 2، ده كلوجر نراجع مرة تانية of aortic and pulmonary valves. كويس خالص. وبعدين كان عندي هنا بقى مرحلة مين؟ ايزومتريك، بنراجع مع بعض، ريلاكسيشن فيز، حلو خالص. وبعدين كان عندي بقى هنا رابيد باسيف فيلينج فيز، سلو باسيف فيلينج فيز، وبعدين عندي مرحلة اتريال contraction. وكان البلاد بيفلو from the left atrium to the left ventricle من اول هنا كده بعد الايزومتريك ريلاكسيشن فيز اللي الفالفز فيها مقفوله بالشكل ده، رابيد باسيف سلو باسيف، وبعدين اتريال كونتراكشن. وان المفروض انه في الاول المسافه دي مسافه سايلنت. كويس تمام. طيب تعال نتكلم بقى ايه الاحتمالات. عندي هنا احتمالين. الاحتمال الاول ان انت بتقفل اورتيك وبالمونري، الاورتيك مش بيقفل كويس، الموضوع منطقي وسهل قوي وبسيط. فالاورتيك مش بيقفل كويس يبقى اورتيك ريجيرج، لان انا عارف ان انا عندي تو تيرمز، مش كده؟ انا عندي تيرم اسمه ستينوزس وعندي تيرم اسمه ريجيرج. وكلمة ستينوزس معناها ان الفالف مش بيفتح، مشكلة في الفتح، يبقى ستينوزس ده disorder of opening. وان ريجيرج ده انه مش بيفتح كويس، ستينوزس مش بيقفل كويس ريجيرج، يبقى ريجيرج ده مشكله في كلوجر. ابدا بقى معايا، انا دلوقتي بتكلم على انه اورتيك فالف، واورتيك فالف ده مش بيقفل كويس، تبدا تظهر مشكله اوف اورتيك ريجيرج. المشكله الثانيه ان الميترال فالف المفروض يفتح، ما المفروض دايستول ايه؟ اورتيك يقفل، ميترال يفتح. كويس؟ اورتيك مش بيقفل كويس، اورتيك ريجيرج. ميترال مش بيفتح كويس، ميترال ستينوزس. شفت ازاي الامر بسيط بقى؟ كويس. يبقى انا عندي دلوقتي دايستوليك واحد من اتنين، either aortic regurg or mitral stenosis. جميل، جميل جدا جدا جدا. فتعالى نتكلم على murmur of aortic regurg الاول، وسهل جدا، وبعدين نوسع شويه لحكايه murmur of mitral stenosis واسهل ان شاء الله. طيب لو الاورطه مش بيقفل كويس، تعال نشوف كده. ادي ليفت سايد اوف ذا هارت، ادي ليفت اتريا، وادي ليفت فنتريكل، وادي اورتيك فالف. المفروض كان يحصل ايه؟ المفروض كان ان الليفت فنتريكل ده بيريلاكس كويس عشان نستقبل الدم من الليفت فنتريكل، ولكن الاورتيك فالف دلوقتي يقفل، ما قفلش، فيبقى في عمود من الدم راجع من الاورطه تو ذا ليفت فنتريكل. ادي كده العمود الابنورمال اهو، ده هو. كويس تمام، كويس خالص. هل يا ترى بقى الكلام ده بيبدا من اول الدايستول ولا من اول الدايستول؟
يبقى تايمنج من اول الدايستول. هل هيفضل مستمر لحد الاخر؟ لا. يبقى خلي بالك، شوف انت بقى ايه بتفكر ازاي، انا من اول الدايستول ولا انا من بعد شويه؟ هو انا في النص، شفت سهل قوي. فيبقى من اول الدايستول. هيكمل الاخر؟ لا. ليه؟ لان الليفت فنتركل عمال يملى اهو كده. اوكي، فده هياخد جزء من اول الدايستول، وهو اصلا ميرمر فينتنج ويعني سخيف جدا. فيبقى ريجاردنج الميرمر بتاع الاورتيك ريجرج، يبقى انا بتكلم على مشكله دايستوليك، فانا بتكلم ان انا هبقى في الجزء بتاع الدايستول، وهبقى من اوله واخد مساحه صغيره منه، مساحه زمنيه، فهبقى في الجزء ده اهو. فيبقى عندي early diastolic murmur. سهله، انا كده فهمت اهو. فيبقى عندي early اهو diastolic murmur. حلو خالص، اسمعه ازاي؟ فتعالى نتكلم. الايتم رقم واحد، تايمنج ايدي على الكاروتيد، وبعدين السماعه بالديافرام على اي 2. واحده واحده بقى. السماعه بالديافرام على اي 2. انا كنت بتكلم دلوقتي على ميرمر، وان انا عشان اسمع ميرمر محتاج ان انا افولفل شويه ايتمز عشان اقول انه المشكله دي هتبقى كذا. واحد، تايمنج. اتنين، بيتسمع افضل مكان فين، وبعدين هل يا ترى بيروح لمكان تاني؟ طيب الكاركتر بتاعه ايه؟ ودي اضعف حته. يعني انت دايما مستني ايه؟ ورامبلنج ميرمر وسوفت بلاونج، مش عايز ده قوي. ده ماشي نوصفه ام سي كيو اورال ديسكشن بتاعه، لكن مش هو ده المحدد الحقيقي لانك ايه تسمع الايه الميرمر. طيب تمام. او تحدد ايه نوع الميرمر، وصفه ايه، وبعدين علاقته بوضع العيان، بمراحل التنفس، هل لو عمل اكسرسايز هيفرق. وبعدين عندي حاجه اسمها جريدنج ما بتطبقش على الدايستوليك ميرمرز. سهلين، وتعالى نعرفهم مع بعض. انا هحط السماعه بتاعتي فين؟ احط الدايفرام على اي 2. تعالى اوري لك صوره صغيره كده من الايه الشرح بتاعنا. اوكي اهو. اوكي، هتلاقي الايه الشكل ده. ايد، كبر اكتر، تمام. ايد هنا اهي على الكاروتيد، حاطط الديافرام اي 2. وهتلاقيني عامل حاجه بقى شويه تستغربها. ايه بقى؟ ان احنا مخليين البيشنت يلين فورورد ويطلع نفسه ويوقفه. فاكر لما كنت بقول لك ايه وعلاقته بوضع العيان ونفسه ولو عمل اكسرسايز وكذا؟ دلوقتي ده دايستوليك ميرمر، والقاعده في الدايستوليك ميرمرز انها ميرمرز سخيفه شويه، صعبه شويه. فانا اعمل ايه؟ اوجمنت، احاول اظهرها. الميرمرز على البيز اوف ذا هارت سبيشالي بتاعت الاورتيك ارياز او الاورتيك فالف ليجنز، يعني نظهرها اكتر او نسمعها افضل ازاي؟ نسمعها افضل ان العيان احنا حاطين الديافرام على اي 2، نطلب منه لو سمحت مايل لقدام، خرج نفسك لبره وواقف. المايل لقدام بتقرب البيز اوف ذا هارت للشيست وول، يخرج نفسه لبره، عشان على فكره هو شبه صوت النفس، ولانه لما بيخرج نفسه كميه الدم اللي رايحه للليفت بتزيد شويه، ويوقفه عشان خاطر انا ما لخبطوش مع النفس، لانه صوته بالظبط زي صوت النفس. وحتى يوصفوا الاورتيك ريجرج كانه في بعض الكتب توصفه لنا ايه absence of the silence، يعني اللي هو في حاجه هنا. او زي صوت النفس، يقول لك لو فتحت بقك وخرجت شويه، اللي هو هسمعه لك دلوقتي. اوكي، فالمهم لو في اورتيك ريجرج اللي هو ميرمر يتميز بقدر من الصعوبه، لكن قصاده في الجنرال اكزام في حاجات كويسه قوي، اللي هو ايه بريفرنس ساينس اوف اورتيك ريجرج اللي ايه اتكلمنا عليها في البالس. فممكن اروح بقى اسمع ايه؟ اسمع الصوت ده. تعال نشوف كده ميرمر اوف اورتيك ريجرج، يلا نسمع ده. هو ده، هو الصوت ده. اوكي، ابدا ارجع تاني واسمعه مره تانيه، اللي هو ايه بس كده. اسمعه لك مره كمان، اسمع كده. سهل جدا. مره تانيه انا عملت ايه؟ انا رحت حطيت السماعه بتاعتي بالديافرام على اي 2، والبيشنت ميل لقدام ويروح يطلع نفس ويوقف، اروح سامع ايرلي دايستوليك ايه ميرمر. يبقى ده ميرمر اوف ايه؟ اوف اورتيك ريجرج. نرجع بقى تاني ونقول ايه الحاجات اللي احنا بنقولها. بنقول رقم واحد تايمنج، الميرمر بتاعي ده ايه يعني، او ازاي قلت ان ده اورتيك ريجرج. اوكي، مش بس كده، ده في كمان كلام اللي هو ايه؟ سمعت ايه؟ دخلت اللجنه وجاي، او احنا بنتدرب في الكلينيكال فاسمع البيشنت ده فبتسمعه، فجاي بتقول لي فانا سمعت ايه؟ ما تقوليش سمعت اورتيك ريجرج، اوصف لي انت سمعت ايه. فانا سمعت ايه؟ early diastolic murmur. طيب سمعته فين؟ سمعته على E2.
حلو، ادي مكانه. هل بيروح مكان تاني؟ الكتب تكتب لنا ان ممكن يبروباجيت تو ذا ايبكس على قد الكتب بس، لكن احنا بالعافيه لما بنسمعه اصلا في المكان ده. اوكي، فالكتب تقول لنا ان ممكن يبقى فيه بروباجيشن للايبكس، يبقى اقول ان انا سمعت ايرلي دايستوليك ميرمر ماكسيمال انتنسيتي على اي 2 من غير بروباجيشن. الكاركتر بتاعه ايه بقى؟ فيري سوفت، يسموه سوفت بلاوينج ميرمر. سوفت بلاوينج ايه؟ ميرمر. وان الميرمر ده زاد او ظهر لما خليت العيان sitting and leaning forward واكسهيل وستوب his breathing. كده ايه بقى؟ ده murmur of aortic regurgitation. سهل جدا، مفيش اي مشكله. طيب اقلب بقى وهات الديافرام، حطه على الميترال اريا، وهات البيشنت ليفت لاترال وخليه يعمل اكسرسايز. ايه ده بقى؟ انا عايز اسمع ميرمر اوف ميترال ايه؟ ميترال استينوزس. هوري لك البوزيشن مره تانية وبعدين نرجع نتكلم على ميرمر اوف ميترال استينوزس، وبعدين نشوف عايزين نعمل ايه. عايزين نعمل الحكايه دي اللي هو ايه اهي الصوره اهي. بص كده، ايد اهي على الكاروتيد، حلو خالص، وبعدين حطيت الكون بتاعي على الميترال اريا والبيشنت ليفت لاترال، ونخليه يعمل ايه بقى؟ اكسرسايز اللي هي كونتينوس ايه؟ فليكشن اكستنشن على مستوى الهيب والني، واسمع فور دايستوليك ميرمر اوف مايترال ستينوزس. ثانيه واحده بقى نرجع نكمل اللي احنا بنقوله. ايه حكايه بقى دايستوليك ميرمر اوف مايترال ستينوزس دوت؟ اهي كنا بنوصفها، او تعالى نرسم تاني. بص كده، ادي سيستول وادي دايستول، اس 1 اس 2 اس 1 مره تانيه. عندي هنا ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، مفيش مشكله. هيبدا الميترال فالف يفتح زي ما هتعرف معايا بعد شويه، ممكن يفتح بتكه كده اسمها اوبننج سناب. احنا مأجلين محاضرة الاديشنال، بعد ما نفهم دول هتبقى سهلة قوي. وبعدين يبدأ الدم يفلو اكروس ذا ستينوزد ميترال فالف، وما دام اكروس ذا ستينوزد ميترال فالف يبدأ يعمل لي الميرمر توربulence. حلو، ميرمر فين؟ دايستوليك. كويس خالص. بص كده ياخد ايه؟ ياخد شكل بلاد فلو اللي هو رابيد باسيف سلو باسيف اتريال كونتراكتيليتي اهو الشكل ده. اوكي طيب حلو خالص. ما تيجي نوصف، ما تيجي ايه بقى؟ نوصف. حلو خالص. واحد، تايمنج وقته، يقولوا عليه ايه بقى؟ يقولوا على الميرمر ده ميد دايستوليك، على انه بدأ بعد شوية مش اول الدايستول. ميد دايستوليك بلس، بص ده يزيد قبل السيستول اللي جاي، يسموه بري سيستوليك اكسنتويشن. مهم قوي اللي هتبقى لوست مع عيان مين؟ الاي اف. تبص كده لانه بيقفل باس 1 اكسنتويت زي ما شفت معايا من شويه. اوكي اهو كده، اسباب اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. فتسمعوا كده بقى دايستوليك. تعالى اسمعه لك احسن من اللي انا بمثله لك بكتير. بص تعالى نسمع مايترال ستينوزس. يلا يلا. كويس جدا. اخدت بالك من حكايه انه بيقفل باس 1 اي اكسنتويتد. طيب حلو خالص. تعالى نكمل بقى. بتسمعه فين؟ سايت اوف ماكسيمال انتنسيتي. طلعنا بنسمعه على الايبكس مايترال اريا. طيب هل يا ترى ده بيروح مكان تاني بروباجيشن؟ لا، ده لوكالايزد ميرمر زي كل الدايستوليك ايه؟ ميرمرز. حلو خالص. ايه الكاركتر بتاعه؟ ايه الوصف اللي انت سامعه ده؟ فيقول بقى ميد دايستوليك رامبلنج ميرمر. وكلمه رامبلنج دي زي ما انا كنت شرحتها لك قبل كده، هو مش بالضروره يبقى رامبلنج ميرمر على فكره. انا هسمعك اشكال تانية دلوقتي. بس رامبلنج ده اللي هو يقولوا شبه التليفون اللي هو كان بقرص زمان، اللي كنت بتدوره كده ويرجع كده يعني، او البرميل الخشب اللي بيتدحرج في الشارع فيبقى كده، او مش لازم رامبلنج. وقلت لك ان الكاركتر ده هو الحلقه الاضعف في وصف الميرمر يعني. اوكي تمام كويس خالص. فيقولوا رامبلنج ميرمر، عدي ما يجراش حاجه. طيب الميرمر ده بيزيد مع ايه؟ تعال نشوف بقى. يزيد لما نعمل الاتي. بص كبوزيشن، نخلي العيان يجي ليفت لاترال فنقرب الايبكس من الشيست وول، وكمان يعمل اكسرسايز، زود البلاد فلو، وممكن اكسهيل او اكسبيريشن، يطلع نفسه، لان بتزود الدم اللي رايح لمين؟ للليفت سايد. اوصف بقى دول فاقول ان انا سمعت ميد دايستوليك ميرمر على الايبكس لوكالايزد رامبلنج ان كاركتر، زاد مع كذا او كذا او كذا، موستلي مايترال ستينوزس. ده انت تبقى ممتاز، يبقى عرفت انت بتقول ازاي وصف الميرمر في الامتحان. بنقول ان انا سامع ميرمر زمن وكذا، مكان وكذا، بيروح حته تانية ولا لا، الكاركتر بتاعه ايه، وبيزيد مع كذا او كذا او كذا. ولو سيستوليك ميرمر اروح اعلق على ايه؟
على الجريد بتاعه زي ما هتتعلم معايا بعد شويه. شفت دايستوليك ميرمرز، اورتيك ريجيرج، ومايترال ستينوزس. تعال نسمع كمان اشكال تانية لمايترال ستينوزس. اوكي اهو، يلا بينا. حلو خالص. احيانا بقى يحصل مع المايترال ستينوزس اتريال فايبريليشن، فتلاقي ماركت irregularity والفيلنج من فيز لفيز يتغير. كويس، فنبدا نشوف ايه ان والجزء الاخير اللي هو البريسيستوليك اكسنتويشن ده يبقى لوست، فاسمع ميد دايستوليك ساوند كده يجي ويروح، احيانا بسرعه واحيانا بالراحه. تعال نسمع كده. لا، لاحظت ايه بقى؟ لاحظت اللخبطه. كويس، انه مش متساوي، وانه احيانا يظهر ويروح رايح. اوكي، ومفيش بقى اللي هي ايه، اللي هي القفله بتاعت الصوت العالي دي، لان اس 1 طبعا القصه بقت فاريبل، وبقى اس 1 فاريبل، وفقدت البريسيستوليك ايه، اكسنتويشن. ادي كده دايستوليك سهل جدا، اورتيك ريجيرج اند مايترال ستينوزس. تعال نشوف بقى السيستوليك ميرمرز المطلوبه مني. وعشان نفهم سيستوليك ميرمرز بقى، تعالى نرجع للسيستول. تمام، كويس. ادي كده نكبر بقى مرحله السيستول ونقول ادي بقى